لا لا روح دوني ما يما قولي لي بو يجي يديني دركا تستوي. يا اخي وين يديك انت؟ اقعدي في دارك ونعلي بليس، راه رمضان والعواشير، ها خليهم يقضوا هما يتبحروا. قلت لك ما عملة بيجامة وعليها وعلى بالك كتبت الورقة قلت لك كيف هذا؟ يا اخي خليهم يا اخي يدبروا لسانهم ومواتها يتخذوا. هاو انت باينة قالت لك كتبتي لهم مجلة تاع قضيان 45 ديون و45 فلو و10 كيلو سرده، خليتيهم ودريتيهم انت. علاه كثرتها؟ يا حيدي واش خليتي يا منحوره؟ بقيت غير السوبيرات تفتحيها وتبيعي فيها انت وعجوزتك ديك النعجه الصفراء. انا ديك هي، انا قلت لك شهر ياما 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 ياما، انا قلت شهر باه الواحد ما يقضيش زعما كي قلت نهني يوسف نهنيه من قضيان، قلت زعما كي نكتب لك شهر وست ايام تاع شوال. هي 6 ايام تاع شوال، حييني اليوم وقتني غدوه. يا حوجي انا ما نعرف لا نحيا من شوال ولا نموتوا، والموت راه غير ترفدات. موالاه بسيمه عارفين نبغي ناكل لا نبغي ناكل لا في رمضان لا. يا حوجي ش ش ش ش ش يا حوجي تبغي تاكلي تبغي تاكلي ش ش ش ش ش ش تتعصر. اسمعي تبغي تاكلي في داركم وتشرطي على امك وبوياك ماشي عند عجوزتك، وكلها راكي في كوزينتك معليش شرطي وعاودي. صح ما كثرت، صح ما كثرت. يا حيتي نظلوا نعاودوا في الهضرة، ماشي غير كثرتي خليتيها على راس راتلك. لا فاتحة شوفي اسمعي شوفي اسمعي، كي تجي عجوزتك وتجيب القضيان بالك كاش ما تهضري، اللي بغى يجيبوك الميت باينة دوك تجي تخزنو، دوك تجي تخزنو. نشوف شنو تعطيني بالتربونه. يلا دبر راسها قال لها، يلا خليها تخزن، خليها تخزنو، دبر راسها، ديري روحك شبعانه وش تعطي لك طيبي وسكتي وما تضليش تبكي، ما تضليش تبكي والعواشير هذا هو ياخذك الجنات حتى الجنون ما كاش. ان شاء الله ان شاء الله ردي بالك على روحك. هيا صح صح صح، بالسلامة بالسلامة. خلاص صح. روح دوك يجيبوا القضيان، والله ما نشوفوا والله ما نشوفوا والله ما نشوفوا. يما هذا الحق جيبها 45 قطعة تاع ديول صح ولا لا؟ هذا الحق أمه كثرت خلعت وقريب طاحت لا توسي وعجوزتي. رنك خليني نروح نرقد نروح نرقد. أهلا رمضان كان. كيفاه؟ انا قلت نروح ونجي نلقى الحالة هكا دير تفحفح، واش من الرغاوي خارجين من الباب، واش من الحالة، واش من النفيض، يصبحوا راقدين يعبدوا في المخدة، امون يعبدوا في المخدة. نوضوا نوضوا يصبحوا الديار، نوضوا نوضوا الناس كلها راهي تسركيلي وراهي تخدم وراهي الله الله. نوضوا نوضوا يا يما يا يما. الوقت فيتوا الوقت الشوربة طيب الشطه شي ساعة يا 9 انا حسب لي ترى الوحدة ولا راهي 9 بك 9 يدير هيك 9 يدير هيك يا تذا رمضان يا تذا رمضان. اذا ما زدتش ما نقلبتش كاع القلب الزير جاب لنا مثلا شش والله ما على بالي بيك. العام اللي فات كنت نوض استني نقلب منك. حطينا روحتي ونسا والقربه يابسة. حي عليا شي ساعة 9 ايه هو حوجي انا تنوض واش هذا يا ربي سيدي. هذه وتشرط وتقول شرولي 45 paquet تاع ديول و45 paquet تاع flan و5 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 la liste دايرة وتصبح راقده وريوق يسيلو منها حاشاكم. هذه مرة هذه معليش كون جات ساجيه. يا القربة يا حنخرج القرية الصرحوا ولا حنخرج الزوايل الصرحوا حتى نوض بكري. يعني جاية راني نايضه في روحي نط. من 9 وانا. ياه يوسف جاب الطاس منا، قلت له يا يوسف خلي لي الطاس عند راسي، بالو تحكم لي الشوايقه تاع الموت نجغم. حاج انا رمضان نبغي نحط الطاس عند راسي. ما شربتش كاع، والله ما شربت. انا هذه في هذاك الوقت اللي كانوا يبيعوا في العبيد يعطوه لي باطل، نخلصهم ونقول لهم ادوها هاي ليكم، تحبس لي قلبي ما نشريهاش باطل وما نديهاش. حي حي عليا. صباح الخير. خير صباح الخير، نوم العوافي كيما يقول لك النساء، يصبحوا راشقين لباساتهم في حزاماتهم، يمشوا على بون التاف هاك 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 هاك. واش من التسياق، واش من التنفاض، واش من الخسيل، واش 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 واش. حي لا بصح مازال الحال راهي 9 والتسياق كاع شافي، ضربه ضربتين راني كملت ساعة، راني كملت التسياق وما كاين لا غدا لا والو، زعما غير التسياق برك. بصح دير حسابك، نهارها قصير ماهوش طويل، تدخلي الكوزينة على الوحدة، تحرجي هذيك الشربه تحطيها على تجي، تحرجي هذيك الغمسه تحطيها على تجي، منا هذا هما. لازم تنوضي بكري وديري حسابك ثانيك. المطلوع تعجني مطلوع. وقيلا ما شكيتش انا، هو باش شكيتش انا نعجن. كيفاه ما تعجنيش؟ علاه؟ انا النهار الاول تاع رمضان كنت في دارنا كاع ما نخدمش، غير ما مسكينه حتى نقبض الميزان، كي نقبض الميزان نبدا نخدم. الله غالب انا النهار الاول تاع رمضان يبدا راسي يبدا هكا يدير كيما الناقوس. كيفاه كيما الناقوس؟ علاه راح تعجني براسك؟ ياك راح تعجني بيديك. ما قالوا نهار طويل، ما قالوا السخانه، ورا هذا التعب. الله تعجني مطيلعات هكا مفخفخين حتى تقولي ما نعجنش. ياك تعرفيني انايا ما ناكلش الخبز في رمضان، نحب ناكل المطلوع الله، ونحب ثاني كنصدق الله نصدق حتى خبيزات. تصدقي؟ ايه صدقي على قوايمك، ما تعرفيش ثاني الصداقة مليحة في رمضان، صدقي على قوايمك. اي والله. ايه ما على باليش انا دوك نروح نسيق الحالة ونرغوي الحالة ونسيقها، وهذيك والمطلوب راهي ما بين وبين 50%، نطلع 50% ما نطلعش، نعيط ليوسف يجيب الخبز. راهو يتبع يغير الخبز بالسير، راه يتبع كيما الخنفوف. مليح زعما انا مانيش عارفه باللي الخبز راه يتبع بر الله بالساند مفخفخ، تجي نتيا تقولي لي الخبز كيفاه داير برا، انا مانيش عارفه. المهم فتيحه راني جبت لك طابليه الله باه تخدمي بها في رمضان، هاكي ها وينه شوفيها. كيف عجبتك؟ ايه مليحة. الحمد لله. صحيتي. بلا مزية. شريتها لك واقيلا على بحال عينيك، شريتها لك على ديك الدعدوعه تظلي خارجه لاصقه في ال potager تحرحز دايرة هكا ومسخه كاع حوايجك منا، وزيد باه تعجني ثانيك، باه تعجني المطلوع، نصدق نعطي لحباباتي ونزوخ نقول لهم بلي هاكم المطلوع سخونة. واش من الحمار ميت حتى جابت لي طابليه. زعما كيفاه يا عمري؟ زعما جبت لي طابليه باه تكلخني باه نعجن المطلوع. يا فاقو يا فاتحة النية، يا جبت لك طابليه واقيلا باه تعجني تشبح وتزوق. اي حقا هاو كي درت كوزينتي، على ما جبتيليش على زعما كي قدامي، هاو كي درت كوزينتي زعما كنهضر هكا معاها قدامها زعما كي هاو كي درت كوزينتي، على ما جبتيليش cadeau، ما سويتش service تاع غازوز، ما سويتوش زعما وليدك واحد، ودوكا زعما جبت لي طابليه، زعما واش من الاساس انك جبتي لي طابليه تاع شغل؟ زعما كي تبغي عروستك ولا راك تكلخي لي باه نعجن لك الكسرة؟ زعما نهضر معايا هكا، لا كيف نهضر معايا هكا غادي؟ لا بغيت تقول ماشي متربيه. هي بصح الطابليه اللي جبتها لي تكلخني، والله لا تكلخني، والله لا تكلخني، يا نعرفها خريبيبها. يا نعرف يا باه نطيب مليح، زعما كي تشوف الطابليه نبدا نطيب مليح، نبدا نجري ونبدا نزغد كيما بوزغيده. فيقوا والله اللي فيقوا. رمضان جانا. شحال ندير هكا؟ شحال ندير هكا؟ شحال ندير هكا؟ حذيوه ناكل بوراك، انا ناكل بوراك، انا كيف ناكل 6 حبات؟ 3 كيف نديرو 6 حبات ناكل زوج 3 شاي؟ رانا تمر ناكل 2 حبات 2 حبات، هذا بوراك ورمضان كاع يحلف فيه البوراك. زعما اللي تقرا في القران، زعما تقرا في القران. علاه القران غير في رمضان؟ والله العظيم يعني تقرا القران، نقرا كل يوم القران. البوريك نديرها كاع، نديرها كاع 12. خزنت القضية، خزناتو والله الا خزناتو عندها في الدار، وعطاتني واحدة، عطاتني شكارة تاع تيول، قالت لي ديري 6، ندير 6 مرة. علاه رانا تمر 2 حبات، اقسم بالله ما عمرتها كاع. قلت لي نشريها راجلي، قلت لي نشريها راجلي، انت شريتي؟ هملت لي ندير منها، ندير la farce تاع البوريك، la farce تاع البوريك نديرها. بدينا انا عمرت، اقسم بالله انا عمرت والله. شتي هي؟ البنة والله تمنيت، والله الا تمنيت ندير رمضان في كوزينتي، والله الا تمنيت امنيتي ندير رمضان في كوزينتي، وكان ما يقريش عليا ما كان نهضر. تمنيت. الشربة راهي طابت، راني قريب نطفي عليها، والدواز هذاك راني قريب نطفي عليه، والكسرة راهي قريب تخمر، وكل كسرة نطيبها وندير البوريك ونقلي البطاطا. هذيك هي ولا كبرها، هي ولا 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 ما تجيش ليا، تهني لا غير ما تجيش ليا، لا ما تدوريش بيا، خليني ندور في يوسف. قال لها انا قلت له يوسف، قلت له يوسف، قلت له يوسف، قول لامك كي يكون طيب ما تبداش نقريش عليا. وقدرت انا الاول تاع رمضان، sinon نرفد القدرة تاع الشربه نفرغ فوق راسي نحرق نحي الشاموله، نقعد كاع ما تدورش بيا، ما تدورش بيا. قلت لها تجيبو بيدون تاع البيدون كشغل انا هدرتي ما تمشيش، كشغل انا هدرتي ما تمشيش. قلت لهم يا ودي جيبوا تاع البيدون. رانا راح اللوم جاوا، اللوم جاوا، راح الحديقة، ندو معنا اللوم جاوا، حتى تجيب لنا تاع المثلث، قلت لكم نجيبو تاع البيدون. والعصر، والعصر مزيان مزيان. وجدوا انا الشبكة كملتها، مزيان. يا الكسرة، يا الكسرة خمر الثقيلة ولا مزيد مزيد صبري. قلت لها ما حسيتش هكا، قلت لها ما حسيتش هذه كاع هكا، قلت لها ما كثرناش الخميرة راهي سخانة، صافي حسيت كاع. قلت لها وينتا الغدوة شنو نحط فوقها، شنو نحط فوقها، وين نديها، وين نديها، حتى الكستو فين وكاش، حتى الكستو فين وكاش. ما عرفتش نزيد لي هذه، جابها لي يوسف قال لي ديها، قال لي ديها البوريك. ما كاش هي حليب، واه إذا حليب. مستحضر للطبخ. Crème fraîche، crème fraîche هذه، crème fraîche. قال لي مع تيري كاع نديرها، قال لي مع تيري نديرها يوسف. سير خرجيها في طيب هذا الليل. شوية شوية فلفل كحل، قصة شوية فلفل كحل. الكوزينة هيك نعمرها في البول. حبيبي يا راسي، حبيبي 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 راسي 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 راسي. شي يعيو فيا، يعيو فيا في رمضان، شي يجيب البيدون الحبة، شي يجيب، شي يجيب البيدون بالغرفة ورهدي ورهدي وضربي وسن الغي حتى الحبة ظنني نقعد انا. طابت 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 طابت. هاني كملت الشربة والجويز، دوك البوراك، الكسرة اللي تخمر ها بالنية، ومن بعد نبدل عليه، نبدل عليه، نبدل عليه. قريب حرقت راسي ولا حرقت. فتيحة فتيحة ايه كملت ديالك؟ طفيت على الجواز وعلى الشربة. والكسرة راهي تخمر وراني مع البوراك دوكا. ايه راكي مع البوراك، ايه ولا نقول له سيدي البوراك. المهم فتيحة ديري 6 حبات، زوج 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 وبس. 6 حبات بصح جوج. انا شو الاخر شو درت؟ la farce درت كثر. قلت ديرها complet 12 حبه. كيفاه 12 حبه؟ علاه 12 حبه؟ ياك حنا رانا ثلاث عباد، ناكلو زوج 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 وبس. ياك كاين الشوربة، كاين الغبصه، كاين المطلوع، كاين الخير، الله الله. وزيد خلي شوية، خلي l'espace، خلي l'espace لليل السهرة، راح تاكلي قلب اللوز، تاكلي الزلابيه، تشربي لاتاي، واش بيكي؟ ال flan. انا نعمرهم في 12 في 12 ونطيب ونشوف، ونطيب ونشوف. لا نفحت لي ندير 6 ولا ما نحتاجش. معليش عمريهم في 12، اليوم طيبي 6 وخبي الاخرين في porte-manger في فريجيدير، غدوه زيدي طيبي 6 الاخرين، هذا مكان. خلاص خلاص خلاص، دوك ندير 6، دوك ندير 6، ندير 6 خلاص. الحمد لله الحمد لله يا ربي اللي فهمتي. ايه ما علي. إيه قولي لي فتيحه، والمطلوع مازال لها طيب؟ ايه مازالت ما خمرتش. يخا مازال ما خمرت، وانا عيطت الرتيبه حبيبتي، قلت لها بعثي لي وليدك صهيب نبعث لك المطلوع، الله الله سخون صداقه، ما حي عليا. درت غير ربع خبزات، قلت عمك هي اليوم زوج ناكلو زوج، وغدوه نخبي زوج في ال congélateur وغدوه ناكلوهم. ربعه راهو قلال فتيحه، حنا ناكلو اليوم زوج ونبعث الرتيبه زوج خبزات، صداقه. وزيد انايا ما ناكلش ال congelé، ما ناكلش ال congelé، ولازم كل يوم تعجني. كل يوم نعجن بزاف زعما، علاه حتى كل يوم نعجن؟ نعجن نهار بنهار ولا يومين بنهار ولا؟ لا لا تعجني فتيحه، تعجني ما فيها والو، كل يوم تعجني ان شاء الله. ايه المهم انا دوكا نعيط الرتيبه نقول لها ما تبعثليش وليدك، خليهم بعد كي طيب ونبعثها لك سخونة. الله الله. إيه شعلي طابونه فتيحه، شعلي طابونه باش الكوزينة تسخن، راكي عارفه البرد، مازلنا في البرد ماناش في الصيف. ايه هذه هي بتسخن. ايه هذه هي، ربي يعاونك. اي والله. شتي نديرهم في 12 في 12 طزينه. انا قلت دير لي ندير 5 زازل. شوفي شتي هي. شتي هي علاه انت راكي تقديمه، انت راكي تقديمه وكيس فوقها، وكيس فوقها، علاه انت كي تقديمه وكيس فوقها. وكيس فوقها، وكيس فوقها، وكيس فوقها. اقسم بالله الا راهي حجره، الله راهي باردة la place. ما في اليوم لا تفطروا بها اليوم لا تفطروا بها غدوه. انا ما عنديش حاجة يدين، عندي زوج يدين، زوج يدين عندي يا ربي. انا مانيش بولكاس، انا مانيش بوست الخير، مانيش انا قراص جايز، عندي 40 يد، يد في الشربه، يد في الجواز. هيا خلاص ما حاجة. هي دير 6 حبات. علاه 6 حبات؟ علاه كتبها الطبيب 6 حبات، كتبها الطبيب قال لك لازم تاكلي 6 حبات، 6 حبات. او اللي يبغي ياكل زوج، اللي يبغي ياكل 3، اللي يبغي ياكل 4، اللي يبغي. يلا خلصت la farce، خلصت صافي عليها حتى تكملي كاع البولك. في 6 في 6. يجي 3 برك، 7 و3 10، 10 برك. مازالت مازال ما طابتش، مازال حنطيبها نطيبها. حنطيبها مازال. هذه المرة 20 وهي رايحة جاية عليا، الكسرة طابت نقول لها مازال ما خمرتش، قلت لها مخمرها نقعد عليها، حشت النعمة نقعد عليها حتى تخمرها، قلت لها مازال مازال، قلت لها مازال. يا خمرتي يا خمري يا خمري يا خمري. واش تخمر؟ والله ما بغات تخمر، اقسم بالله ما بغات تخمر. قلت هذه مال هذه ثانيك، واش تخمر؟ قالت خمرتي، هذاك نشطح بها نشطح بها نشطح بها. مشي. ها هاي ماشي فاتحة راه فات الوقت، والمطلوع مازال ما طابت. قولي لي شحال درتي لها خمارة؟ درت لها نص مغرف. كيفاه نص مغرفه؟ يما علاه رانا في اوت حتى ديري نص مغرفه، رانا مازلنا رانا في الشتاء. يا انا قلت انا زعما كي عجنتها هي حصره ملي عجنتها، قلت انا زعما تخمر. على بيها ما خمرتش، وقيلا راح ناكلوها على 10 تاع الليل مور التراويح. عجنتها يا ربي على 3 وقيله عجنتها، قلت انا تخمر. انا شنو درنا؟ بالك الخميره ميته. الخميره شريناها البارح مع القضيان، كيفاه ميته؟ كيفاه ميته؟ او من اذا كنتي الخميره تجي ناثله، تجي ناثله تنثل. رحت انا وليدي يوسف شرينا الخميره وشفت هكا لاذات قريت غادات هكا، لقيتها مازالت صلاحيتها تاعها طويلة. ايه حتى ميته هذه. ايه ما كثرتش تقول ميته الخميره، تحسب الخميره حلاليه. الوقت فات. ما عرفت روحي ولا كيفاه ندير. الوقت هذا اللي تصبحي راقده، بوه عليا بوه، انا نروح خير. ما نبقاش هنا. هاد الرتيبه مسكينه راه غير تستنى. حي حي حي. الو رتيبه حنونتي. ايه لا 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 ما تبعثيش وليدك، لا لا مازال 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 ما خمرتش، وقيله ساتر الخماره. حي على الكنه تاعي حي. ايه نسيت الخماره. إيه والله، ايه والله ما على بالي. قالتي ايه راكي تشوفي قد درت لها نص مغرفه، قلت لها نص مغرفه نديرو حنايا في الصيف وما على باليش حتى في الشتاء والبرد. حي. ايه المهم الحنونه كي توجد ان شاء الله راني نعاود نعيط لك tout de suite. بحثي لوليدك صهيب داك الحنون، ايه بحثيه لي. ايه حنونه ما تنسايش رتيبه، ما تنسايش روحي السهري. ولا حبيتي انا نجي؟ لا لا روحي انت الاولى خير. ايه ما عليه مالي حنونه، رفقتك السلامة، مع السلامة. خلاص OK صح فطورك. واه انا نروح نشوف، هاد الحالة كيفاه، نروح نشوف. يا خمري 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 يا عيتك عطاتني نصف انت مبغيتش تخمري. هاي خمرت، هاي طلعت شوية مليح. دوكا تجي كي نقيس الاولى تجي الاخرى تجي الاخرى تجي الاخرى تجي الاخرى. بسم الله، هاي بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. الكسرة هذيك جات مسقطه، اقسم بالله الا جات هك دايرة. هذه هي هذه حبيبتها تقول لي ما كلتش الكسرة تاع فاتحة ما تفطرش. انت الصبري خلي غدوه ولا من غد وندير الكسرة مسكمه النهار الاول، دائما يجي هذا النهار الاول تمددها. غادي يقولوا فاتحة جايحه. هاولي بإذن شي الساعة يا ترى قريب يأذن، بقى ربع ساعة، بقى ربع ساعة. كنتي قريب يأذن، لا بقى ربع ساعة هذه، أنا ما كملتوش. عمرك سيداتي ما تنقصي له النار وتكثري له الزيت، وتنقصي له النار يشرب لك الزيت، وبعد كي تقليه يشرب لك الزيت وبعد تاكليه يبعجك سيداتي. عمرك ما تكثري له الزيت وتنقصي له في النار، ما تكثريلوش. وقريبك هو اصلا طايب زعما غير يقربك. شوفي سيداتي الزيت كي توقفي كيطلقو، شوفي الزيت اللي طلقو، شوف شتي الزيت هذا اللي طلقو هذا كاع. كي نوقفوه كيما هكا، وقفيه احسن، وقفيه قبل ما ديريه في ال papier. سيداتي وقفيه هكا يطلع كاع داك الزيت كاع يطلع، ومن بعد عاودي ستفيه فوق ال papier. هذه هي، هذه من شهيوات فتيحه. شهيوات فتيحه اللي راهي عاقلة عليها عجوزتها، اللي راهي عاقلة عليها عجوزتها. استغفر الله. ارواحوا اذن اذن. حوجي انا زعما كي كنت نجري على البورك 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 البورك، بالك دوكا ارواح حبه ما ناكلهاش، غير نهدر بك غير نهدر. اللي تاكل البورك اللي مريحه يجي اللي تدخل من وحده للكوزينه حتى للدوك، العجين المطلوع الشوربة الدواس. معليش معليش، في خاطر يوسف، في خاطر يوسف، والله في خاطر يوسف معليش. هذيك المطلع جاتك من الفطير. نروح نصلي. راني جاية يوسف، راني جاية نصلي نصلي ونجي. حكي مسكين يوسف، يا حكي مسكين يوسف، يخمم عليا بزاف، وانا اقسم بالله لا راني صابره، راني صابره على جالو، راني صابره على جالو، وراه هذه الحالة على جالو هو، على جالو هو راني صابره. قال لي كون لا يوسف، قال لي كون ما تاكليش معايا ما تحرمنيش. حتى هذه قلت نروح لدارنا، قلت زعما نروح لدارنا ونعيط له ما قلت لي بليس بليس، انا غير النهار الاول قلت لكم هيك. مزيان مزيان، وجع مخي راسي، وجع مخي راسي يا بنيه. الشربه هذه راهي تشارو حي حي، النهار الاول تاع رمضان زعما.